مشاهدي قناة ماذا لو، نرجو دعمنا بالاشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. نتمنى لكم مشاهدة ممتعة. ماذا لو لم نخترع هذا قط؟ البلاستيك. كان هذا الاختراع عظيما ذات يوم، ولكن الآن هو يملأ محيطاتنا ويقتل الآلاف من الحيتان والطيور والسلاحف. فما مقدار البلاستيك الموجود حولنا الآن؟ وهل ستكون حياتنا أقل راحة بدونه؟ كم عدد أنواع الحيوانات التي يمكننا أن ننقذها من خلال التخلص من الحطام البلاستيكي؟ هذه ماذا لو، وهذا ما سيحدث لو أننا لم نخترع البلاستيك. إن كيس البلاستيك الخاص بك هو في الواقع غاز طبيعي أو زيت معالج كيميائيا، يمكنك تمزيقه أو حرقه أو رميه بعيدا عند الانتهاء منه، لكنه لن يتحلل بالطريقة التي يتحلل بها رغيف الخبز هذا. منذ الخمسينيات في القرن الماضي أنتجنا حوالي 6.3 مليار طن من البلاستيك، تم إعادة تدوير 9% منه وحرق 12%. هذا يترك لنا 4.9 مليار طن من النفايات البلاستيكية. إذا تمكنا من جمع كل ذلك في مكان واحد، فسيكون هذا الجبل البلاستيكي أكبر من جبل إيفرست. ينتهي المطاف بالكثير من هذه النفايات في البحر، مما يؤدي إلى قتل الحيوانات البحرية التي تعتقد أن هذه المادة الاصطناعية غير القابلة للهضم هي طعام. إذا أزلنا البلاستيك من حياتنا، فسننقذ مئات الأنواع البحرية من التشابك وابتلاع البلاستيك. لكن ماذا عنا؟ كيف سيكون روتيننا بدون البلاستيك؟ وكم نعتمد على البلاستيك على أي حال؟ حتى لو تجنبت استخدام العلب البلاستيكية لإحضار غذائك إلى العمل، أو قمت بتعبئة البقالة بأكياس تسوق قابلة لإعادة الاستخدام، فستظل بعيدا عن استخدام البلاستيك تماما. البلاستيك في كل مكان حولنا. إن علب الألمنيوم مبطنة برانتج بلاستيكي، بدونها سيتآكل فحم الكولا في غضون 3 أيام. حتى الأكواب الورقية تخفي طبقة رقيقة من البلاستيك أيضا. كيف تعتقد أنهم يحتفظون بالسائل بالداخل؟ كما أن عدم استخدام البلاستيك يعني عدم وجود أكياس شاي، حيث أنها محكمة الإغلاق بالبولي إيثيلين. بدون البلاستيك سيبدو شراء البقالة مختلفا تماما. ستأتي سوائلنا في قوارير زجاجية. سيتم تغليف لحومنا بالورق. يجب أن تحزم جميع مشترياتك في أقياس ورقية أو صناديق من الورق. تتمثل إحدى الفوائد الرئيسية للعبوات البلاستيكية في أنها تحافظ على الطعام طازجا لفترة أطول. بدون هذه الطريقة الأساسية لحفظ الطعام، سيتعين تربية أو زراعة الكثير من طعامنا محليا، ولن يتوفر الكثير منه إلا موسميا. سوف تملأ النفايات العضوية مكبات النفايات وتصبح مصدر قلقنا البيئي الرئيسي. ستقتصر ملابسنا على الألياف الطبيعية بدون جوارب بوليستر أو فساتين نايلون أو كنزات أكريليك. قل وداعا لسترتك الصوفية. ولن يكون هناك أيضا ارتداء أمان مقاوم للحرارة والماء. وبدون البلاستيك اللازم للعزل الكهربائي، لن تكون هناك دوائر لبناء هاتفك أو جهاز الكمبيوتر. بدون أي بلاستيك سنكون عالقين في عام 1870، وما زلنا نستخدم مطاط غير متين وخطير لعزل أسلاكنا. وأي تقدم حرزناه في مجال الإلكترونيات ذات الأسعار المعقولة لم يكن ليحدث أبدا. لكننا على الأقل لن نلوث الأرض بفناجين القهوة وزجاجات المياه وفرشاة الأسنان
والأشياء البلاستيكية الأخرى التي تستخدم لمرة واحدة. ولن تتأثر حوالي 700 نوع بحري بالحطام البلاستيكي. حسناً، يجب أن نفكر بالأمر مرة أخرى ونقلل من استخدام البلاستيك في حياتنا اليومية.